عليكم. إلا ديدنوني ربي الرئيس للجامعة وقلو أدنوني بالغيال البريح الساكنة المحترمة كل التقلي عزان ولتما دقوما أرقي قنون تضارا بربي التلتزمتي قما النون دا دورت فوغم صبرا أبلاحت لاكران ضرورة زوند الخدمت نعدو أنا ردي قدو كرا الحاجة نيقان ضرورية باش تحافظ في قوية النون، تحافظ في ثروة النون، هذا نوت نيجر بي تحافظ في العائلة النون دوات جار النون ولتما دقوما عزانين لا هادو تفوغمي ربي سي الزناق ورا الساحات ورا يتحرك بنادم بلا كرا الغرض. علاش؟ باش ادور نقل الفيروس هذا يحفظ ربي يحفظكم كله باش ادور نق السبب اني بدو الشغله سمس الوطن كله نحافظ في الجماعه حافظنا في اللصويه حافظنا في اللصويه الجماعات يضنين هاني ربي راه كله نحفظ نحمي تمازيرت نحمي قور المغرب يحفظ ربي أتيك ربي حلامان. إذا بقى لنا محمد نتقمانك يا إما اتخذ القرار اللي راك ينفعوا تمازيرت ينفعوا تروان ينفعوا البلاد كله. نعد تقات المناسبة أن نجل الفيروسات أكون يحفظ ربي يحفظ كريك أنا مسلم أري الزيكيز ولكن ترات تنجم شكون السن يسرى تلتزم التعليمات اللي تفعل الحكومة. هاني ربي الفيروسات من كورونا يا الفيروس يخشن بزاف التورنز كيسو نسكر يسهلن ولا انها توريكي والو هاني حده اركيدنا ينتشر انه لا تسون الحصار ولذلك بكري ارتيني نميد الوقايه خير من العلاج. خاصة كلو نقفوس حفوس نخصها متضامنين متحدين انتنيات الكلمه انتنيا ووال ورقيس باس يصبر بنادم سمو الزمراواس اركيدنا ديوشكا البلاغ يضنين تقلب دا الحياه تلقى طبيعيه. ولذلك سكوساك محمد نتقمينك مره تسيري تيفاس سنك الصابون ديميك كنجافيل تيني تدرواد سكوس دا دور تسلم دحتيان وان السلام وعليكم اتيقوم النور تقربتي بنادم ولا يقربك بنادم قوما دولت مع الزانين. لابد نلتزم التوجيهات اللي تفعل الحكومه اللي قانين توجيهات رسميه هانتي اريك السبب اللي سرا نسبيد الفيروس هذا اكون يحفظ ربي يحفظه كله. يخصها نقافوس حفوس يخصها نتضامن باش ان الفيروس هذا النور يمكن يسرح تغلب نكنا راك كيغلب سميس التضامن نح دو بالداد نح اشكون مرض نتان التاوين الزيكيز ولكن ميدني حكا نفوس حفوس دي حور احذر من النصائح الوقايه دي حاول تطبق البرامج التوعيه التوجيهات اللي تيني ربي يخصها ميدنا دور 10 الناس ورا 15 واحد ورا 20 واحد ورا 30 واحد اوهو هاتي تسم كله هان تحبسني ربي تحبسن الاجتماعات تحبسن اللقاءات تحبسن الصلاح الناس المساجد كل الخير من اجل مصلحه الوطن العليا اللي خصها تحمس لقدام والنح. قوما دولتما يهديو ربي حسا كي قنون كرا ولكن انا تضربي ربي تاع كل يحفظ واني حسا نسيميك العيا ديميك التعاب يخصها تاين في بعدا اسولوري لي دوا الناس يقربن ورا وانا كان قماس ورا ولتماس ورا يزغديس ثم ايدو اني بعد في العائلان سوره تروان سوره كل ما تجي سلاح تقمي يحيس حسان ان اسم يتزاد في الناس الحال باين في الناس كرا الاعراض اللي تزرى محمد من التلفزيون هاتي لنا الارقام اللي تخصيص وزاره الصحه الغرضات هان الدوله تلقى حاضره تلقى مستعده توجد كاينس باش تسكر جميع الاجراءات الطبيه اللازمه. قوما دولتما اباروس الميليشاعات اباروس الميليشاعات والنار صغير بين راس الحاجيات ناس حل خضار تحت تموين حل غاز اي اللي سرا يقضوا الغرض. هان الدوله تسي في العاتقانس توفر جميع السلع جميع المواد الاساسيه كل ما يهمان الحياه المواطن المغربي الكريم. قوما دولت مع الزانين هاني ربي تسان
مشكور غاز مقورن دمش كنت مغارت مقورن ايلا نحماس الحومه اللي حتزداغت نعدر اللي حتزداغت تسن مشكوا الدري مزينه ايلا حكري تيقمي تسن مشكن بنادم يمريض ولذلك يحضرك عزان يخصا ربي كله ميدناد اللي نبدر كله ميدناد اللي نبدر مش كوركازا مقورنا إلان مش كنت مغارت يشيبنا إلان مش كفروخ مش كنت مغارت مش كوا الدري مش كنت شاب مش كنت شابة مش كنت دراي مزينين يحكولو دارك عزان ميدنا سواء كان تروان كذاك نيرج ربي ولا إيضولان ولا تجارن لابد أن نلتزم تقييد التوجيهات الوقاية النظافة باش بعدا نحمو يقويانح نحموت حتى نتني إذا بإيميك يحنسكرميك الاحتياطات أكون نصرف ربي إحنا لازم تيقوم مانح سمو الزمرة واسا هن كان لاحت قمانح نجنب يمدوك النيح ورا يضول النيح ورا تجار نيح ورا ياو النيح ورا كل ما دار حزان نجنب نحمس الانتقال للفيروسات إذا ما في بدل حالي يبد في الواعي الصبر دا أنتينيا ووال أنماغ أن تحد لأن الوطن كله غسدر التينية ولا ركاتيا ودينان أكون داش أكون الصبح ربي مرة أمان نقينين الصابوني نقين تجنبت أدور تسلام دهتايان سوات ما قرديس الزنيق ولا حماس يغليص الطاكسي ولا يسكو تا وانا تجمع ترسكاريات المسافه متر ونص كراكديس دائما ثم اي حاول ما امكن وانا تيوي الضروره يغليص المدينه ولا يغليص الطاكسي ولا يغليص الطوبيس اي حاول ما امكن اي يسكن الحمايه وقيونس ولذلك اي ستما عزانين ادور تجمت وانا كنت نحفظ ربي ادور تفوقنا تلعب من حماس والزنيق هن نتنينا يقان نتنينا يقان تروى المستقبل نتنينا راح أريق الاستمرارية لحياة العائليان التنورتاج ما تلعابن ولكن ما ذلك السبب أدفون غير قلة الوعي قلة دغيك سنتينا نتقان البلاغ الدولة تنتقا زوندي حريقي والو اوهو يقا كراي يقا البلاغات اللي مسلمة التلفزيون ولا الراديو ولا الانشطه اللي يتبعوهم حماس البرامج التلفزيون كله عن الخيران كله يستهدف الحياه الفرد المواطن المغربي عزام اذا باش نختصر اكون الصبح ربي هان كل يان نحتز درس ماس كل يان نحتز درس باباس واللي متوفانتني وانا ربي رحمت واللي ما قرنيني خصها في بلاصه نحافظ في تمغاري الناح نحافظ في استقالتي تناح ديست عمتي تناح التاروان حدويه والنح هانتني كان المستقبل انت ما زيرت اذا كرايقات كرايقات رب الاسره كرايقات الزوجات كان مسؤولين في تقمينسن اذا يخصها دماغن اطبق التعليمات ادبقى نسمو الزمراواس ادور فونا بلا حتى ديك ما بالزيز هاني حنبقى تقمين هانو كان دويقه اما حنا فوق هنا نتلعب حياتنا تلعب ماس الخطر اذا انا داس عوده باش انغلب والديت هاد الفيروس انغلب والديت مساله نغلب الاتحاد التعاون دا نبقى تقوم انا دا نسيريد الصابون ديما كنجافيل مره نتخلط ديما كنجافيل ديما كنصابون نتفي اكون عزي ربي المرافق الصحيه دغيا لها نتحرك دي غمين تقمي ديما نتقمي دار نتمنى ربي تبارك وتعالى يحفظ تمازيرتنا يحفظ الساكنه وقلو كله ولا الساكنه الاقليم كله ولا الساكنه الجهه كله ولا الساكنه الوطن الحبيب المغرب كله هذا يحفظ ربي نكنور وكني ما يمقورن ما يمزين ولكني حنطبق التعليمات هاد اللي سنا ضروري ابدا درنا هي التنظيف وعلى راس المواد التنظيف جافيل تيتسم كله تبارك الله نسن اذا بدا طبق من الخيره نسن بدا تسكر مغيكا نسن بدا يسترام من الخير يتمازيرت هاد اذا انا داعي يوفق ربي نكنو راه كني يحفظ ربي تمازيرتناح يحفظ ربي قليدناح سيدي محمد السادس أتي نصر ربي أتي يحفظ ربي أتي عون ربي نكنو راه كني خصنا نقافوس حفوس هالنافوس حفوس
أستربح أنت الأمم. وقديما قيل يد الله مع الجماعة، وقالت ربا فوس حفوس أكون الصبح ربي أدنو نجاز ربي الخير، أكون ربي أكون اسم ربي تامونت غدومان أنتني يا وول باش يحفظ ربي تمازيرتنا اللي مزين ورات اللي مقورن، تحفظ ربي ببركة القرآن العظيم، التعاون ناح، الاتحاد ناح، ديا وول المرض هذا سنة تنقيق نح نتضرب بربي تبارك وتعالى. أدي الزوج اللطف نسلعفون. السلام عليكم. ما تنساوش تابوناو، فعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد.